عندك مشكل مع ال madeleine اولا les cupcakes وما كيصدقوش لك، جربي هاد الطريقة وغير بواحد البيضه. حضرت يعني 20 قطعه ديال ال madeleine. غنحتاجو بيضه، سكر سنيده، النكهة ديال ال vanille. راه حطيت الفيديو بالتفصيل في القناة الا بغيتو تشوفوا المقادير بالتفصيل. ودرت الزيت ومع الحليب وطربت مزيان مزيان. الحليب دائما يكون على درجه حرارة المطبخ. ودرت الدقيق وواحد الخميره وخلطت كلشي. الخليط ما كيكونش ثقيل، زدت باقي شوية ديال الدقيق، بان ليا الخليط خفيف واحد شوية صافي. وهذا هو القوام ديال الخليط ديالنا. وجبت هذا ال moule اللي كيكون خاص بال madeleine، وجبت هاد القويعطات وخويت واحد الكمية، ودرت شوية ديال ال confiture. يمكن لكم ديروا الشوكولات في بلاصة ال confiture وصافي. وزدت واحد الكمية اخرى، يعني كنعمر الثلث ديال هاد القويعطات، ما كنعمروهمش حتى الفوق، راه غادي تنفخوا، راه درنا الخميره. وكندخلوهم الفران، كنشعلوهم من الفوق والتحت حتى كيطيبوا لينا، وكنخرجوهم على 180 درجه. بالنسبة للشكل الثاني اللي كيكون بالنكهه ديال الشوكولات، درت عاوتاني بيضة.